بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. النقطة ديالك كتقول La célérité d'une onde se propageant le long d'une corde dépend de la tension F de la corde et de sa masse linéique mu. Et la masse linéique est la masse d'un mètre. Une corde étendue comme le montre la figure ci-contre donne les données. On a la masse de la corde, on a la longueur de la corde, on a G. Question 1, calque montrer en utilisant l'expression du théorème de l'énergie cinétique que 1 newton est égal à 1 kg mètre seconde moins 2. D'un théorème d'énergie cinétique, je trouve ça الماضية. D'un théorème d'énergie cinétique, je كتقول بأن delta EC est égal à la somme des travaux des forces exercées sur le corps entre les deux points. Et dans delta EC, ندوزو الآن les unités. l'unité ديالها هي ولا العلاقة ديالها عندنا اس هنايا هي 1/2 ام في في او كاري. إذا اليونيتي ديالها هو الجول، ولكن إلا فكنا غتجينا هي لا ماس في لا فيتاس او كاري. إذا اليونيتي هادي غتكون هي الكيلوغرام في المتر سكوند موان زان او كاري. دلتا اس تكون هي هادي. و لو طرافاي دون فورس كنا شفنا بأنه هو اف سكالير دي. إذا هو نيوتن في المتر. فورس فوا اون ديستونس يعني غيكون نيوتن في المتر. إذا جينا هنا الكيلوغرام في المتر كاري سكوند موان دو كتساوي نيوتن في المتر. غنختزلو واحد المتر غتبقى لنا 1 نيوتن كتساوي كيلوغرام. 1 كيلوغرام فوا المتر فوا السكوند موان 2. وهذا هو يطلبو منا. إذا 1 نيوتن كيكافئ 1 كيلوغرام في المتر في السكوند موان 2. لا كيسيون 2 قالك à l'aide d'une analyse dimensionnelle. Dans l'analyse dimensionnelle حنا شفناها في التمارين السابقة وغنعاود نذكرو بها. قالك choisir une bonne réponse pour l'expression de la célérité de cette onde parmi les propositions suivantes. إذا غناخدو la première proposition اللي هي V كتساوي la racine de F sur mu. إذا ناخدو la première proposition هادي F est égal à la racine de F sur mu. ونديرو l'analyse dimensionnelle. إذا هنا la racine de f sur mu. الآن ندوز للديمونسيون غندير المعقوفات هنا. يعني باك هاد الديمونسيون ديال هاد لا غروندور شنو هي؟ هي لا راسين ديال ديمونسيون د اف على الديمونسيون ديال مي. إذا اف باش كتكون بالنيوتن. إذا نفرقو ما بين الديمونسيون وما بين لونيتي. إذا اف لونيتي ديالها هو نيوتن. والنيوتن شفنا بأن في لا كيسيون بريسيدونت شفنا بأن 1 نيوتن كيكافئ 1 كيلوغرام. بأن 1 نيوتن هو 1 كيلوغرام في المتر في السكوند موان 2. إذا دابا الديمونسيون ديال اف شنو غيكون؟ الكيلوغرام هادي اون ماس، المتر هادي اون ديستونس يعني اون لونغور، والسكوند هذا لو طون. إذا تي على بويسونس موان 2. إذا لا ديمونسيون د اف غيكون هو هذا. إذا من خلال لونيتي كنعرف الديمونسيون. إذا قلنا اف هي ماس فوا ديستونس فوا لو طون على بويسونس موان 2. مو قالك هادي راه قالولنا في لي دوني ماس باغ اونيتي دو لونغور. يعني ماس هي كيلوغرام، لونيتي ديالها هي الكيلوغرام باغ متر. ماس باغ اونيتي دو لونغور يعني الديمونسيون ديالها هو اون ماس. إذا مو هي اون ماس على لونغور. إذا درنا نجيو لهنا ندير هكا. إذا الديمونسيون ديالنا شنو غادي يصبح؟ غنختزلو بهاد ام هادي مع هاد ام، وهاد ال غتطلع الفوق غتولي هي لا راسين ديال ال او كاري فوا تي على بويسونس موان 2. إذا هاد لا راسين ديال اف سور مو الديمونسيون ديالها شنو غيكون؟
ديمونسيون ديالها غيكون هو هاد لو كاغي الغاسين غيطير لي كاغي اللي هي ال فوا تي على بويسونس موان زان. إذا هي اون ديستونس مقسومة على لو طون، يعني هي لا فيتاس، دونك عندها ديمونسيون ديال فيتاس. إذا هاد العلاقة صدقات هي اللي صحيحة. إذا ماشي مشكل غنحاولو ندربو على الثانية، نديرو هاد اف ناخدو الثانية باش ندربو على لاناليز ديمونسيونيل. إذا ناخدو دابا هاد الكروندور الثانية ونشوفو هما دابا راه خصنا بما أننا قالك لا بون هنا قالك لا بون ريبونس يعني وحدة اللي راه كاينة صحيحة، لقينا بأن هاد لو هي الصحيحة صافي يمكننا نمرو، ولكن باش ندربو غنحاول نزيد لكم حتى هاد المثال الثاني. إذا ناخدو لا كروندور الثانية هي اف فوا مي أو كاري. إذا نشوفو الديمونسيون د هادي. إذا قلنا اف هي بالنيوتن اليونيتي ديالها هي النيوتن، وقلنا بأن النيوتن كيكافئ الكيلوغرام في المتر في السكوند موان دو، هي اللي حنا بيناها في السؤال الأول. إذا الكيلوغرام هو إذا هاديك الديمونسيون د اف فوا الديمونسيون ديال مي أو كاري. الديمونسيون هاد لاكروندور هو الديمونسيون ديال هاد المقادير اللي كيكونوا. إذا جينا قلنا اف لونيتي، فرقوا بين لونيتي من لونيتي كتقدر تستنتج لي كروندور. إذا لونيتي د هادي قلنا هي النيوتن، والنيوتن قالوا لنا كيكافئ كيلوغرام في المتر في السكوند موان دو. إذا الكيلوغرام هو اون ماس، السكوند متر كيعني لونغور، السكوند يعني هو لو طون على بويسونس دو ولا موان دو فوا مي. هاد مي قالك هي ماس باغ اونيتي لونغور، يعني لا ماس على لا لونغور، يعني ام على ال لو تو او كار. إذا جينا هادي ام فوا ال فوا تي موان دو فوا ام او كاري سور ال او كار. إذا تمشي غتولي عندنا هنا ام على بويسونس 3 هادي مع هادو، ال هنا غتختزل هادي مع وحدة من هنا غتبقى لنا ال موان زان في تي موان دو. إذا هادي ماشي هي، إذا لا فيتاس ماشي هي ماس أو كيوب فوا مقسومة على ديستونس مقسومة على لو طون أو كاري، ماشي هادي هي ديمونسيون دو فيتاس. إذا هاد العلاقة هادي غلط. ونفس الطريقة نقدرو نبينو لا تخوازيام غولاسيون. نمشيو عند لا تخوازيام كيسيون، قالك شوازيغ لا بون ريبونس بور la valeur de cette célérité. إذا عندنا العلاقة